كل المصائب تصغر عند مصيبة أبي عبد الله. فأنا ما أود أقرأ على المنصة، أرد أقابل أبو الشهيد وأنا يمه. شنو رأيكم؟ هيئوا لي الميكروفونات. ابويا ما رضى الدفن، انا يمك اظل ما رضى الدفن. والله كنت تنطيني صوت ابويا بالصوتيات عمي. ما رضى الدفن، ابويا يمك اظل ما رضى الدفن. هاي النعاوة تنفع الفاجد يا شباب. وين ما كان اتيب عنك يا ابويا، وين يا ابويا والاحزان والاحزان، انا سالف ضيق قلبنا ولا. هذا الكلام للعبسة. عبد الله قلبك زين العابدين يا ابن النبي في دار أبي عبد الله، مره واي على أبوه ما شايفه. يا الأعزاز بويا مسيت العافية عليك. يقدرون تقعدون وانا خادمكم؟ فدوا اروح لوجهكم شباب، تقدرون تقعدون؟ مجلس الحسين هذا والله ما يقدر بثمن، والله فيه ثمرة. بويا يا الأعزاز يا الأعزاز مسيت العافية عليك يا الأعزاز. يساعدك الله يفتقد عزيز عليك. اكو حكمة عندنا بالسوق وعندكم هنا بالعمارة، جرح اللي بغيرك شدخ. اي والله. يا الأعزاز مسيت العافية عليك يا الأعزاز. يا ابويا قلبي ما طاب بعدي وين عليك يا قلبي ما. يا الحدر لا تراب يا ابويا يا الحدر لا تراب، متى تردون يا الحدر لا. ماكو جواب، ما يسمع جواب، لكن الأم تسمع جواب أيضا ما تسمع. لكن هاي الأم تختلف، المعصوم تحدث عنها كالأم الثكلى الوالئة على ولدها. نسيت وفرشت فرشته، الله وياك يا من دللا. انت باكر رايح حسب ما سمعت. نسيتك متيت وفراشك فرشته، الله وياك يا من دلالي اختار. بويا بس ما عرفته، مراني على ابنه ما عرف. الله اكبر. صار الجواب قالت يما وين القال، ضيعوا ليته وين يا ابني وين القال، ترى يحمل يا يما
يما ما فادش ويا كثير البكي وما فادش. الله أكبر. أبعد يصبرها زين العابدين يسليها، لكن تقف هذه المرأة في صحن الدار تخاطب أولادها وهم في مقبرة كربلاء. قالت يما حنيت ماني القعدة الأولاد حنيت. يا الله تبارك يما ثقل نوم لا مني تبارك. تسمع بعدها داخل شوية العجيل من أهل السوق الله يحفظه هذا الشاعر يقول هذا المتوفى يخاطب أهله شو يقولهم؟ يقولهم طرش علي يا ابويا سول كم طرش علي بكم مرة لا طرش علي بويا سول كم طرش علي. والله ذكريات مؤلمة. الله أكبر. الوصل بيا لا تقطعون يا أهلي الوصل بيا. يا ابويا قعدتنا سوية قعدتنا سوية تذكرون قعدتنا سوية. للخوانها زين العابدين يقف في باب دار ربيع عبد الله صاح يا الاخوان مسيت العافية عليك. ما اللومة قلبي ما هان يا بعد ايوين عليك ام قلبي ما خويا يا الحدر الاتراب ما تتردون لي يا الحدر الاتراب. وويله اكو حديث مدرج عندنا بالمجتمع كل ساعة واحد يقول لك عمي هذا فلان فقد وذاك فلان فقد. مو صحيح لو لا؟ وين فقدنا شهداء؟ بس انا ارد اسال ارد ادخل الصميم قلب الاب وارد اسولف وياه. ما يقبل يهدش ما هود بالقلب ما يقبل. الله بويا ما يقبل يهد بويا شما هود بالقلب ما يقبل. ترى شال وحمل بعيد عزيز القلب شالي وحال. احنا عندنا بالسوق هذا الطور الوادمي يونون وياه يعني يسمونه طور ملاني وجارح بنفس اللحظة. الله أكبر. يقول اجتمعوا العائلة نفر بعد نفر وجلسوا على التراب. عادة الأبو يصبر العائلة يسولف وياهم ويهدئهم. صار الدور إلمن صار الدور للوالدة. قالها لما جالسة على التراب؟ يقول له ويا ما كان خليني أقعد ويا ما كان. هذا الفاقد انت ما تقدر تحكم عليه وتقول له تعال اقعد هنا ورد منه تلقى قلبه مسرة. وين ما كان خليني اقعد وين ما كان. ترى الكلهم حنان الشالة وهلا كلهم.
احنا اول ما حللنا ضيوفا في مدينة العمارة وخصوصا بالعدل قالوا شيخنا ترى عنده وليد وعنده بنيات، وهاي مشكلة.